ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بافضل صحه وافضل حال. النهارده جايه معاكم هنعمل مع بعض الغدا. هنعمل صينيه بطاطس بالفراخ. طبعا الفراخ دي بعد ما غسلناها كويس جدا جدا. وطبعا هنعمل بقى ايه شويه مكرونه كده محمرين جنبها. طبعا زي ما انتم شايفين المكونات الموجوده معايا دي الصلصه اللي عملتها معاكم. ودي طبعا كام قرن فلفل كده كانوا دبلانين عندي في الفريزر في التلاجة، قلت بدل ما يترموا. وهنا طبعا كام هي بصلايه واحده مقطعاها شرايح. وطبعا الفراخ المغسوله. التوابل الموجوده معايا هيكون الفلفل الاسود فقط، وطبعا الملح. دول بقى شويه بطاطس كده. عايزه اقول لكم ان يعني لو جايبه دلوقتي في الفتره اللي احنا فيها دي جايبه 3 كيلو بطاطس، هيصفي منهم كيلو بس. مع الرغم ان البطاطسايه بتكون حلوه جدا جدا من يعني بتكون حلوه من بره، ما فيهاش اي مشاكل ولا اي ندبات ولا اي حاجه تقول لك ان البطاطسايه مريضه من جوه. ولكن تفتحي طبعا تلاقي اغلب البطاطس كلها كده. مش بس يا جماعه انا اللي بشتكي، ولكن طبعا دلوقتي على جروبات الفيسبوك كل السيدات بتشتكي ان البطاطس قلبها من جوه. ايه اللي فيها ده؟ البعض يقول لك دي كيماويات زياده، والبعض يقول لك لا دي عشان بطاطس الصيف كلها بتكون بنفس الوضع اللي انتم شايفينه ده. ولكن طبعا الواحد يعني مش عارف هيعمل ايه. بس البطاطس اللي انا جايباها دي كان يعني شكلها من بره كده زي اللي مزروعه في رمل. يعني البطاطس الصحراويه اعتقد ان هي هتكون كلها نفس الوضع اللي انتم شايفينه ده. فيعني نبتعد عن البطاطس اللي بيكون عليها شبه رمل كده من الخارج. دي طبعا نصيحتي لكم النهارده. مش عايزه حد يقع طبعا في الخطأ اللي انا وقعت فيه، لان اغلب البطاطس عايزه اقول لكم يعني 3 كيلو 4 كيلو بطاطس ما بيصفيش غير شويه طبعا اللي انتم شايفينهم مع بعض. هنعمل النهارده يلا بينا هنعمل صينيه البطاطس بالفراخ. ولكن طبعا انا عندي اضافه بسيطه جدا، ان انا هاخد الفراخ الاول اسلقها عشان انا محتاجه شوربه علشان احمر بيها طبعا شويه مكرونه، وكمان علشان نسقي منها البطاطس. يلا بينا. رجعت معاكم. طبعا هنبدا سلق الفراخ زي ما انتم شايفين كده. هنحط حله ميه على النار، وهنسيب طبعا الميه اول ما تغلي هنسقط فيها الفراخ. موجود في الميه طبعا زي ما انتم شايفين بصلايه وكام فص ثوم انا مقطعاهم كده ايه شرايح، وطماطميه واحده صغيره قسمها نصين. دول طبعا او المكونات اللي انا حطاها دي عشان تديكي طعم وشوربه حلو جدا جدا، وكمان ما فيهاش زفاره، وكمان نقدر نعمل بيها المكرونه المحمره اللي هنعملها مع بعض. يلا كملوا معايا الفيديو للنهايه. وتاني طبعا زي ما انتم شايفين خلاص اهوت الميه ايه موتت نفسها من الغليان. هنضيف طبعا الفراخ. طبعا التوابل اللي هنضيفها ايه؟ ما بضيفش غير شويه فلفل اسود فقط. يعني شويه فلفل اسود، والملح طبعا بيكون بعد ما ننزلها من على النار، او لو هتنزليها من على النار ايه او قبل ما تنزليها من على النار مثلا ب5 دقايق كده او غلوتين بالظبط هنضيف لها بقى شويه فلفل اسود. وتاني طبعا زي ما انتم شايفين اهوت سلقنا الفراخ 3/4 سلقه كده، يعني مش مستويه الدرجه الاخيره. طبعا عشان انتوا عارفين ان البطاطس مش هتاخد سوا كتير. رمينا طبعا بقى ايه شويه شرايح بصل كده اللي موجوده معانا. دلوقتي هنعمل ايه؟ هنحط بقى الايه الفراخ كده في الصينيه، ونحاول بقى ايه يعني الصينيه ان هي تساعد الفراخ طبعا زي ما انتم شايفين كده اهوت. الفراخ معايا طبعا عشان حجمها كبير فالصينيه مش واخداها. هنحاول طبعا نطلع البطاطس كده على الوش عشان الصينيه تاخد الفراخ. كده خلاص اهو الحمد لله. البطاطسية وقعت خلاص كده. طبعا زي ما انتم شايفين اهوت هنرش بقى الايه شويه الفلفل الاخضر اللي موجودين معايا اهمت زي ما انتم شايفين كده. هنا طبعا زي ما انتم شايفين كده معايا ايه معايا شويه ايه زبده كده، شويه زبده بقري طبعا متسيحه. طبعا من غير الزبده او السمنه او من غير الحاجه الدهن اللي هتبقى موجوده معايا مش هتلاقوا طعم الاكل نهائي.
زي ما انتم شايفين كده. حطينا ايه شويه الطماطم طبعا اللي قلت لكم اننا اللي انا مجمداها معايا موجوده اهيت. زي ما انتم شايفين كده اهو. هي طبعا هتبدا تفك. طبعا التوابل اللي موجوده معايا زي ما قلت لكم هنحط ايه فلفل اسود اهوت، هنرشه كده كويس. وهنحط طبعا الملح. طبعا هنزودها بقى ايه شويه شوربه كده، وهنحطها على النار ايه لغايه بس ما الطماطم الموجوده معايا لغايه ما الطماطم تفك تمام كده. وهناخدها مع بعضها نحطها ايه مع بعض في الفرن. يلا بينا بقى على البوتاجاز. زي ما انتم شايفين كده والايه والبطاطس على النار غليت كده. قبل ما ادخلها الفرن قلت ايه سريعا سريعا كده نعمل مع بعض المكرونه اللي هي حبايه وحبايه. حمرنا اول كيس اهوت، وطبعا هنحط بقى الكيس الثاني اهو. راس الثوم اللي دخل الكيس زي ما انتم شايفين كده اهوت. حمرنا طبعا اول كيس في شويه ايه زبده كده. انا بحب طبعا استعمل الزبده يا جماعه، بتبقى طعمها حلو جدا جدا في الاكل. وطبعا السمنه اللي هي النباتي دي زيوت مهدرجه، يعني مش عايزه اقول لكم الامراض كميه الامراض اللي هي بتجيبها يعني. زي ما انتم شايفين كده. الكيس التاني خلاص اهو بقى بدأ يتشرب السمنه. هنضيف لها بقى ايه الشوربه. هزود لها بقى الشوربه وارجع لكم عشان البخار بيقفل لون الكاميرا او بيقفل الكاميرا. شايفين خلاص اهو ضفنا لها الشوربه وكمان زودناها شويه ملح. هنغطي عليها بقى ايه لغايه ما الاكل يستوي وارجع لكم تاني. زي ما انتم شايفين اهوت ايه المكرونه بعد ما استوت. بصوا ما شاء الله لا قوه الا بالله، حلوه جدا جدا. بصوا طبعا زي ما انتم شايفين حلوه ما شاء الله لا قوه الا بالله، جميله جدا. يلا بينا بقى ايه نروح نشوف صينيه البطاطس اللي في الفرن. زي ما انتم شايفين صينيه البطاطس اهي بعد ما طلعناها من الفرن. يا لا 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 لا، تحفه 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 ما شاء الله، جميله جدا جدا وسهله وسريعه وكمان ما خدتش معانا وقت. يا رب النهارده الغدا يكون عاجبكم. طبعا ده الغدا اللي يشرفك بقى لو عندك ضيوف عندك اي حد. يعني من الاخر شويه بقى مكرونه وصينيه بطاطس بالفراخ اللذيذه جدا جدا. بصوا بصوا مش بصوا البطاطس عامله ازاي يعني مستويه. بصي تضغطي عليها كده بصي تغوص في ايدك، سخنه خالص ما شاء الله. يا رب النهارده الفيديو يكون عجبكم. مش هوصيكم بقى لو اول مره تشوفوا القناه يا ريت تشتركوا لنا فيها كده ايه لايكاتكم الجميله واشتراكاتكم وكمان كومنتاتكم الحلوه جدا جدا. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.